لو دخلت اللعبة دي في الملاهي فاعرف انها اخر لعبة هتلعبها في حياتك. اللعبة دي اسمها قطار الموت الرحيم، واللي صمم الوحش ده واحد اسمه ليوناس يوربونس سنة 2010. القطار بيستوعب 24 راكب، وبمجرد ما عدد الركاب بيكمل القطار بيتحرك ويطلع ببطء على برج ارتفاعه 510 متر، وعلى قمة البرج القطار بيقف علشان يدي فرصة لكل راكب انه يقرر مصيره، يا يخرج من اللعبة بامان او يكمل اللعبة. وعلى كل الركاب انهم يضغطوا بالموافقة على الزرار اللي قدامهم ده. لو وافقوا كلهم يكملوا اللعبة، القطار بيبتدي ينزل من على البرج بسرعة 360 كيلو متر في الساعة، ويبتدي يدخل في 7 حلقات دائرية، وكل حلقة اصغر من اللي قبلها. وده اللي هيخلي الدم يتسحب من ادمغة الركاب ويتركز في رجليهم، ومش هيبقى فيه ولا نقطة دم في دماغهم. وده اللي هيخليهم في الاخر يفقدوا البصر، وبعدين يفقدوا الوعي ويموتوا. واللعبة دي اتصممت للاشخاص اللي بيعانوا من امراض مستعصية وعايزين ينهوا حياتهم عن طريق الموت الرحيم. من أغرب المدن في العالم مدينة اسمها عشق آباد، وهي تبقى عاصمة دولة تركمانستان. الهندسة المعمارية للمدينة غريبة الشكل، كأنها مدينة في كوكب تاني. مبانيها كلها متبطنة بالرخام الأبيض. عدد سكانها 1,000,000 نسمة، ورغم كده شوارعها كلها فاضية، ونادرا لو شفت في شوارعها بشر أو سيارات أو حتى حيوانات ضالة. والغريب إن المدينة دي بالليل شوارعها وميادينها ومبانيها منورة بكامل طاقتها. كمية إضاءة رهيبة برغم إن الشوارع فاضية، ونادرا لو شفت فيها بشر او سيارات. والنوافير شغاله بال24 ساعه ما بتقفش. والكهرباء والبنزين هناك للمواطنين برخص التراب او تقريبا ببلاش. ولو بصيت على المدينه بالقمر الصناعي هتلاقيها عامله زي بوردة الاجهزه الالكترونيه، او كانها مدينه فضائيه. فعلا المدينه دي مدينه غريبه. الراجل الهندي ده اسمه سادو أمار بهاراتي. في سنة 1973 قرر انه يرفع دراعه اليمين مدى الحياة وما ينزلهوش ابدا، وفضل رافع دراعه اليمين بالمنظر ده لمدة 46 سنة. وهو عمل كده كنوع من العبادة والتقرب من الآلهة الهندوسية شيفا، وعلشان يبقى رجل دين وينعزل عن حياة الرفاهية. وبيقول الراجل ده انه اول ما رفع ايده كان بيحس في البداية بألم شديد فيها، لكن بعد كده ايده اتصلبت في مكانها وجفت وبقت شبه العصاية، والعضلات فيها ضمرت وضوافره بقت طويلة وملتوية، لدرجة ان ايده خلاص تعتبر ماتت وما بقاش حاسس بأي ألم فيها. وفضل رافع دراعه بالشكل ده لمدة 46 سنة لحد ما توفى في سنة 2019 ومات على الوضع ده. من اغرب الحسابات على التيك توك الحساب ده. صاحب الاكاونت اسباني، وبيقول انه كان في غيبوبة في المستشفى وصحي لقى نفسه في سنة 2027، ولقى كل البشر والحيوانات والطيور كلهم اختفوا. وبيوثق كلامه ده بفيديوهات هو مصورها لأماكن عامة في أسبانيا خالية تماما من البشر أو الطيور أو الحيوانات. كل المتابعين عنده تحدوه وقالوا إنه كذاب وبيفبرك الفيديوهات دي، لكنه أثبت بالأدلة القاطعة إنها مش متفبركة. وصور فيديوهات من داخل أماكن حكومية في أسبانيا ممنوع أي بني آدم يدخلها إلا بتصريح. قناة فضائية تحدته، والمذيع خبى كتاب في الاستوديو في مكان متراقب بالكاميرات. صاحبنا دخل الاستوديو وخد الكتاب من مكانه، والمذيع تاني يوم لقى الكتاب اختفى. ولما راجعوا الكاميرات ما لقوش اي حد غريب دخل الاستوديو، ومش عارفين الكتاب اختفى ازاي. بجد حاجة تلحس المخ. اكيد الشخص ده عامل خدعة، بس لحد النهاردة محدش يعرف سر الخدعة اللي عاملها. قوانين غريبة في كوريا الشمالية الجزء الثالث. ممنوع أي مواطن في كوريا الشمالية يسافر بره البلاد إلا بإذن من الحكومة. وفي حالة أي شخص حاول يهرب لكوريا الجنوبية هيتم اعتقاله وهيتعذب وهيتعدم في مخيمات العمل. لو لقيت صورة الزعيم مرمية على الأرض لازم تسلمها لأقرب مركز شرطة، ولو الصورة كانت مقطوعة أو عليها تراب هتتمسك وتتسجن. المرأة الحامل في كوريا الشمالية ممنوع ساعة الولادة يكون جنبها أي حد من قرايبها ولا حتى زوجها، وتفضل بعد الولادة لوحدها، وممنوع تقابل أي شخص لمدة أسبوع. ولو ولدت 3 توائم لازم تسلمهم للدولة، والدولة هي اللي تربيهم وترجعهم مرة تانية للأم لما يكون عندهم 4 سنين. وده لأن في عالم فلك اتنبأ باغتيال الزعيم على يد 3 توائم. كل الرجال في كوريا الشمالية ملزمين بالخدمة العسكرية لمدة 10 سنين، أما النساء فبيبقوا في الخدمة ل7 سنين.
ايه اللي هيحصل لو الارض فقدت جاذبيتها لمدة 5 ثواني؟ كل شيء هيبقى عديم الوزن ومفيش اي حاجة هتفضل في مكانها. وما تفتكرش في اللحظة دي انك هتبقى ثابت في الهواء زي رواد الفضاء، ده البشر والمباني والاشجار والسيارات وكل شيء هيتحرك من مكانه بسرعة ويخبط في بعضه بسبب طاقة السرعة اللي الاجسام مكتسباها من سرعة دوران الارض. فقد الجاذبية هيتسبب في فقد جاذبية الماء والهواء والغلاف الجوي، وهيتسبب في فقد كميات كبيرة من الضغط الجوي هتؤدي لانفجار ودان البشر وتمزق طبلة الأذن. وبما ان الاكسجين هيغادر الارض فالبشر والحيوانات والنباتات هيموتوا. صحيح ان الموضوع مش هياخد غير 5 ثواني بس، لكن مفيش اي حد مننا هيعيش بعدها. الحاجز اللي مصنوع من الألياف اللي عامل زي الشبكة ده دايما بتلاحظ وجوده على أسطح حاملات الطائرات، والشبكة دي مش معمولة علشان يصطادوا بيها سمك، إنما معمولة لاصطياد الطائرات الغير عمودية، وبتبقى دايما محطوطة بالعرض على سطح حاملة الطائرات علشان لو الطيارة فشلت في الهبوط على سطح الحاملة فالشبكة دي بتوقفها قبل ما الطائرة تقع من على سطح الحاملة وتغرق في البحر. لكن الشبكة دي ما بتستخدمش إلا في حالات الطوارئ فقط، والحاجة الأساسية اللي بيستخدموها لتوقيف الطائرات هي حبال الكبح اللي بيتشبك فيها خطاف نازل من تحت الطائرة. أما لو الخطاف ده فلت وما شبكش في الحبل أو الواير ده فبيستخدموا في الطوارئ شبكة اصطياد الطائرات اللي أنا حكيت عنها في الأول. تعرف ان اغرب فيلم تم تصويره هو فيلم اسمه 100 سنة بطولة الممثل العالمي جون مالكوفيتش، والفيلم ده اتصور سنة 2015 ومش هيتعرض في السينمات الا بعد 100 سنة من تصويره، يعني هينزل في السينما سنة 2115. قصة الفيلم ده غير معروفة الا للاشخاص او الممثلين المشاركين في الفيلم، لكن في تسريبات بتقول ان الفيلم ده فيلم خيال علمي وبيتوقع 3 سيناريوهات مختلفة للمستقبل. والفيلم دلوقتي تم حفظه في صندوق مضاد للرصاص في قصر لودفيك الثالث عشر بفرنسا، ومش هيطلع من الصندوق ويتعرض في السينمات إلا في شهر نوفمبر سنة 2115. الغريبة إن مخرج الفيلم طبع 1000 تذكرة وباعهم كلهم، وطبعا اللي بيشتري تذكرة بيحتفظ بيها لأحفاده، يعني بدل ما تورث لأحفادك قطعة أرض ولا عمارة ولا قرشين في البنك هتورث لهم تذكرة سينما، دول هيدعوا لك دعاء. مش هتصدق لو قلتلك ان الكتاب ده اي حد يلمسه او يحاول يقراه هيموت على طول، وده مش كتاب سحر ولا كتاب تحضير جن. والغريبة ان صفحاته اللي عددها 86 صفحة ما فيهاش اي كتابة وكلها عبارة عن ورق حائط ملون، والسبب في كده ان مؤلف الكتاب ده رش الغلاف وصفحات الكتاب بمادة الزرنيخ القاتلة، والسبب انه عمل كده علشان يثبت للناس ان ورق الحائط الملون اللي كان منتشر في الولايات المتحدة سنة 1739 بيحتوي على معدلات عالية من مادة الزرنيخ اللي بتتنقل جسيماته عن طريق الهواء وبيستنشقه الانسان وبيسبب التهاب الشعب الهوائية والصداع وفقدان الوزن وبعدين الوفاة. وعمل المؤلف من الكتاب ده 100 نسخة ووزعهم على المكتبات في الولايات المتحدة، واسم الكتاب ده ظلال من جدران الموت، ومفيش منه حاليا غير نسخة واحدة بس في جامعة ميتشيجن، ومتغلفة كل صفحاتها بالبلاستيك علشان ما تأذيش حد، وعلشان تشوفها لازم تاخد تصريح رسمي من إدارة الجامعة. كل سنة وانتوا طيبين. النهاردة تاني يوم العيد. بصوا ده كيس الزبالة محطوط قدام باب الشقة من أول امبارح الوقفة، ولحد النهاردة الزبال هو ما خدوش عشان طبعا احنا لسه في اجازة العيد فهو معيد. بس مش هي دي المشكلة. المشكلة أو الحاجة الغريبة إن الكيس طول الفترة دي كلها ما تدبش فيه ضفر قطة. أنا مفيش كيس زبالة بسيبه قدام الشقة ويعدي عليه بالكتير 3 ساعات إلا والقطط تشرحه وتطلع مصارينه، إنما الكيس يفضل سليم كده بال48 ساعة. وعايز أقول لكم إن الكيس ده في كل خيرات ربنا للقطط، عظم فراخ وبواقي سمك وعلب تونة مفتوحة. معقولة مفيش ولا قطة هوبت ناحية الكيس ده؟ هو حقيقي بجد موضوع القطط اللي بتختفي في العيد ده